السلام عليكم، وكي دايرين؟ كي دايرين مع قصصكم؟ اي قبل ما نبداو القصة غنقول لكم اللي ما مجروح والله تنبرقق، حق الله ما نكذب عليكم، كنا في الهوا سوا، واللي ما عندوش وكاع عندوش لا بلا والي. خويتي خويتي مزينك بكلام وقصص ناس راه كيستافدوا منهم ناس، واللي كيستافدوا اللي عنده الطانطو. اما اللي سايق بلا رويض ركز ليا، قول لي كي جاتني الكسيوه، وركز ليا في الضفران وفي الستيلو، حيت ما عندكش طانطو. اما اللي عندك طانطو ركز ليا في القصة وفين غاده ومنين جاية. هاد الكامه تكيت على البنات، جيت من جيت العيالات معنا مرق. اليوم واحد الراجل اللي معاود ليا القصة والله وتا هو نوقفوا مع هاد الدرجات. اي حشومه. انا ما هياش مايا ولا داك كمال الباشا اللي الله يعير في الرجال، لا، حيت بويا راجل وخويا راجل والله ولدي راجل وراجلي راجل، فانا عزيز عليا حتى الرجال. حشومه وعيب، كلنا مجروحين ومبرقين، ويديك راه ماشي بحال بحال، يعني راه الناس حنا ماشي كلشي بحال بحال، ما نبقاوش نعايروا الرجال ونجيو من جهة العيالات، لا، غير هي مرة مرة انا راه كنزبالي، يعني بعض الخطرات كنجي من جهة العيالات. على القصة البارح ديال ديك اللي عراها الصاحب، قال لها ما بغيش يتزوج بيها وشاد عليها الفيديوهات، ومشات ليه لمو الحمام ودارت ليه تا قال عرات ليه مو، صيفطت ليه الفيديو، قالت لي عريتيني عريت لك امك. شحال عجبتني القصة والله خويا الراجل، انا عجبتني وضحكت وصافي. والله كاين زعما رانا عزيزين عليا الرجال وعيالات، والله ما نكذبش عليكم. عيب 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 هاد الدركات. المهم خليني نعاود لكم القصة. خويتي خويتي مزيناتي، قل اعوذ برب الفلق. ديروا هكا بحالي، عودي شوفي راسك وحسي براسك بحالك حد. عرفتي انت اللي عطيتي الطاقة زوينة لراسك، ولي كنخربق القنوات انا. الا عطيتي طاقة زوينة لراسك مثلا الزينة وخويتي وتيتي وتيتي، كاع الناس ملي تخرجي داكشي كاع اللي قلتي على راسك الناس يقولوا عليك. وإلا قلتي اه يا ربي ما عندي الله يا امك تتبقاي عاد تبكي ودوري في ديك الرومبوا ديال البركاسه. المهم خليني نعاود لكم. شوف خويتي كندير هكا عجبني راسك. القصة ديال اليوم عاود لقى واحد خينا، قال لي اختي، قلت ليه نعم، قال لك كنموت عليك عزيز عليك انا متابع ديالك. قلت له خويا مرحبا عاود ليا وانا معاك. قلت ليه خويا ما تحرش بيا وما تقولش شي كلمة خارجه على الطريق، حيت انا حرشه، انا راه زوينة زوينة، عاد قول لي شي كلمة تخرج وكلها وكل نفهمها شكل. تنولي بوعزه ود المعطي وجارنا سميتو بوعبيد، وكنولي ما نكذبش عليك ونخسر الهضرة ونشتفو والله العظيم. يعني ابقى معايا زوينة، زوين انا معاك زوينة، خسرتي الهضرة ناريش ندير لك. المهم هو يقول لك لا انا عارفك هبيله وانا متابع ديالك. قال لك غا بغيت نعاود لك وعافاك وحكمي معايا واش انا مسخوط ولا مرضي. قلت له قول لي ويلي على هاد السخطه الرضا اللي بقاو يلعبوا بينا الوالدين. والله عكاس يقول لك انت مسخوط انت مرضي اويلي. المهم هاد الولد قال لك اختي، قلت ليه نعم. قال لك انا ما عنديش الزهر في القراية، ما نكذبش عليك ما قريتش، قريت واحد شوية داك الشيء اللي كيلعبوا فيه المغاربة. المغاربة عندنا واحد النسبة كبيرة صغيرة صغيرة باش ما تخرجش ليا شي قرايه تبقى تفلسف عليا قد كما يعني تيلعبوا في الشهادة في ال quatrième وصافي. ما وحتى كاين اللي بنادم كاع ما عرفت فين واصل، ولكن تيلعب مع موالين الشهادة ولا موالين ال quatrième. المهم قال لك ما قريتش بزاف، فقلت ندير صنعه او تخشيت. قال لك يا ما خليت، قال لك انا ما عزيز عليا داكشي ديال الطورنوفيس، شي mécanique soudure cycliste التخربيق داكشي ديال الحديد، قال لي خاشي فيه راسي حيت طفولتي قال لي داز السكر، يعني خاصني المراهقة ديالي خاصني نديباني راسي، عزيز عليا ديك 100 درهم تكون في جيبي ونكون مزطط راسي ولاباس وداير كاسكيطه وتيتي وهادي. قال لي عزيز عليا من بكري. قلت ليه مزيان. ايوا قال لي الوالد عندي خدام على قدو، المهم كناكلو الكسكس نهار الجمعة كناكلو الحوت نهار السبت. تقريبا انا توحشت الكسكس وقلت هاد الكلمة، حيت اغلبية اللي كيعاودوا ليا تتقول لك كنموت نهار السبت على الحوت وعلى هادي نارينا جابوا لي الفلفله مقلية والدنجال. دابا المشكل كلشي كاين، ولكن باش نوضو نديروه لا، خاصني ندير في شي حي شعبي في المغرب وندخل عند شي جاره ونصيبها كتقلي وتقول يا ربي لما جلستي تغداي ناري وتكون طبيصيل ديال العدس. وفين هي القصة؟ ولكن والله تنكمل. طبسيل ديال العدس الصغيور وفلفله مقلية ودنجال مقلي وبطاطا مقلية وشلاضه وكيلو ديال السردين. ما بغيتش الميرنا وداك الشيء تخربيق كلشي نهار الحوت، راه والله العظيم عندي عمر فريق، ولكن داك الكيلو ديال السردين داك الزوين. والله العظيم. الطبلة بحال كدايا ويكونوا بزاف، يعني ما نكونوش جوج ولا ثلاثه، لا بزاف، ودير السرديله وتعمر. واو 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 واو. انا كيفاش جبت السرديل بعدا؟ رجعوني للقصه. المهم السيد قال لك انا في دارنا بخير الحمد لله، يعني واكلين شاربين. اهم حاجة ديك العائله، يعني اللي على قدها، خاصهم يكونوا الجمعة كياكلوا الكسكسو والسبت كاين الحوت والسويمينه فيها شوية دجاج وشوية اللحم وغادا هكاك. قال لك حنا من هذا النوع. قال لي انا ما نكذبش عليك، ماشي لاباس علينا. خبارك انا راه كنبقى ندور الهضرة مع الناس، كيعاودوا لي قصص، كنبقى نوصل معاهم بحال هكا، زعما واش لاباس عليكم ولا شوية نص نص ولا كذا وهادي، والله العظيم باش نقاد لكم القصه. المهم السيد قال لك والله اختي حنا زعما بخير وعلى قدنا وكذا، ولكن قال لي تخربقنا. انا واخا قال لي كنعاون شويه، وانا البا ما تيبغي ياخذ من عندي، انا اللي كنبدا ندخل الدار. قال لي كيعجبني ملي كان يا ما الدلاع نجيب دلاعه، يا ما قال لي مثلا شي dessert، يلاه خرج كرموس ولا العنب، نمشي نجيب منه واحد 2 كيلو كذا، ونجيب بعض الخطرات قال لي الموناضه وهكذا. وبا تيقول لي حتى الهبيله شد فلوسك عندك. تنقول ليه لا، انا اللي عند با. تنقول ليه لا لا خليني. قال لي كيعجبني. قلت له هذيك هي الرجوله، هذيك هي التمغربيت الزوينه، حق الله العظيم. المهم حيت عارفني با، عارفني كنديباني، كان مرة cycliste، مرة ميكانيك، مرة كذا. فتخربقنا مني الوالدة مرضت. اي قال لي مرضت، ومرضت واحد المرض خايب، داك المرض الخايب الله يستر. قال لي وديرونجينا في الدار، صافي ولينا مبرزطين، ولات الضحكة كتخرج على بزز، ملهينا مع الطبيب والدواء وتيتي وهادي. فانا قلت لا، خصني نستقر في شي خدمة نيت باش نعاون. انا عارف با على قدو وانا خصني بغيت نعاون. قال لي بديت نقلب، كندهصص وكنقول لصحابي اللي لقيتو، تنقول لي شوف راه الوالدة عندي مريضه ودابا خصني نديها وكذا وهادي وهادي، فضروري عافاكم شوفوا لي شي خدمة وكذا. فديباني ولقيت الخدمة عند واحد السيد عنده واحد المحل كبير تيتعامل مع الرموكات ومع كذا. المهم دار لي السويمينه ديالي، قال لي ها السيمانة ديالك. والناس ملي كيجيو كنخشي راسي معاهم، كيديبانيوني، كاين اللي كيلوح ليا 50 درهم، كاين اللي 100 درهم، كاين كذا. المهم شوية حركت الصرف. قلت لي برافو عليك، الله يا خويا خويا انت مغربي، تنموت عليكم يا المغاربة اللي فيكم بحال هكايا التمغربيت. خليه اللي قال لي كيبقى يلصق ليا في الحكومة والدرع ما كاينش ويعربط على مو وكارو، هذاك ما تحس ماشي معانا، غنلصقوه لجيراننا. وتحية لجيراننا العزيز، عليا كنضحك، تيطلعوا عندي جيراننا تيبداو يقولوا لك انا راه جزائرية وتنبغيك وانا راه ما كنعايركمش، انا راه عز عليا كنضحك وصافي. والله انا راه ما كنعاير حد، ما عزيزش عليا المعيور، وتنهضر من قلبي، نتوما راكم عارفيني هبيله، ما عزيزش عليا كنعاير عباد الله، غير هي زعما يعني حيت حنا مولفين، والله مولفين. دابا نتوما تلوحوا لنا هضره وحنا نلوحوا لكم هضره، ولكن واخا هكاك كنبغيو بعضياتنا. يدخل في وسط منا شي حاجة شي حد ناكلوه حنا المغرب العربي. المهم رجعوني للدري قبل ما نوصل نبقى نهضر في السياسه، ايوا ما تجيش معايا. المهم السيد قال لك دبر على خدمه، قاد امورو ولا ملاهي مع مو، يعني ديرونجا لان الام مريضه بمرض خايب. البو تا هو مسكين تيجي ما حاس، دخل عندهم شوية ديال الحزن في الدار وكذا. قال لك وليت انا كنعطي الفلوس كاع الوالد، كنقول للوالد هاك رانا مديباني راسي، رانا خدام مزيان، هاك ربما تكون باغي في شي حاجه. تيقول لي وتا تنقول ليه لا. شوية من الوالد ما بغاش ياخذ من عندي، وليت هاز الدار كلها. تنقول لي با هاز الوالدة حتى وانا راه نهز، نشري الطحين ونشري الزيت ونشري كلشي. قال لي وليت مكلف بالدار. قلت صافي، الوالد الله يتكافى مع الوالدة مع الدواء ديالها ومع داك الشيء ديالها. قلت ليه ما تدخلش شي حاجة في الدار، لدرجة وليت نجيب قلقه الدجاج ونجيب اللحم ونجيب داك الشيء طايب بعض الخطرات، وغا باش نفرحهم في الدار وكذا، باش ما نخليش با مسكين يحس بان تقل عليه. ناري على الرجولة ديالنا. كاينين ولاد البلاد، والله العظيم انا كيعجبوني الدراري مقرصين اللي كيكونوا مطلعينهم والديهم فيهم الرجولة من صغرهم. تلقاه ولد 10 سنين خدام هاك بالك يخدم ويدخل ويعاون بواه ويعاون مو ومحرك وكذا، هذاك كيطلع راجل ونص. ها وداك اللي كتبقى غطيه وكلي يا ويلي زقاي عليه ها وصباط ويلي لا خويا هاك هاك هاد 400 وسير وجيب ويلي حطي ليه المرقه، خلي ليه الفخذ، الا ما عجبوش الصدر. لا ناري العيالات، هذوك النوع اللي كان كيولد كيدير الزبله، والله لا بقات فيه عاد تيجي واش ندير ليهم؟ ملي يدخل تقول لي فرحي وسعدي، ضربتيه غزيتي فيه وكاك. هذاك كي تيخرج لك يا اختي خرج فيك الشي بالليمون ياك. ها ها. اللي مخرج فيها الشيب الليموني دابا تكتب لي كاع، حيت انا كنعرف هذيك الطرابيه. ناري انا عرفتي في المغرب الا دخلت لعند شي عائلة من عائلتي ولقيت عندها شي وحده مربيه ولدها بحال هوك، كنعطيه قدامها بوم، ما نكذبش عليكم حق الله. ويلي على تربيه، تنقول ليه ويلي تربيه بحال ولاد الدعاره. كتلقى ديك ديال الدعاره قال لك باغا الدراري كتربيه ديك التربية باش يطلع ليها videur. كتقول لك انا نجيب الدريات وشي هذا، والدري نتهلا فيه ويبغي ياكل ويشرب ويربي لي البوادر ونعطيه الفلوس، وكيتعامى على داك الشيء اللي كيشوف. ناري لا يا الدريات، ربي ولادكم من الصغر. قول لي هاجي هز معايا، عطية لبوك ما عطية ليا خويا، انا ميتك عيانه، سير مع باك جيب لي هادي، سير تقدى ليا، علمية الرجوله. وين العيالات تضلوا تبكيو. إيه. المهم فين هي القصه؟ كندرع نتوما اللي دسرتوني، كون ما قلتوش لي بقايش الدرعي ما ندرعش والله، ولكن بحال هاد الحوايج غندرع فيهم بزز. المهم السيد مسكين قال لك انا وليت خدام، قال لي وليت هاز الدار كاملة، ولا يعرف الزيت شحال كيسوى والصابون البلدي كيسوى، كلشي يتقدى. عرفتي الراجل ملي تيهز المسؤولية ناري شحال تيتقب، تيولي تيقول اواه تا شي الزيت السكر شحال كيتباع والتيل وهذا. المراة ملي كتهز تيولي يقول لها بزاف اصاحبتي كون كتخبي من ورايا. عطية عطية شي كاع اللي كيقول لك راجلك بحالك، عطية المسؤوليه، قول لي عافاك الا ما ضربات السويمينه جيب لينا هادي وجيب هادي وجيب هادي، وتشوفي يولي يعطيك ويزيد من عنده، يزيد ثاني من الفوق. المهم قال لك انا هزيت الدار وبا قلت لها مع امك مع داك المرض الخايب وكذا، ومازال كاينه شحال من حاجة نجيب انا خطرات داك الشيء دوالا تقاده ولا كذا نجيبو، نجيب لامي ال dessert نحطو لها حدا راسها، ونجيب لها دانونات ونجيب لها الحليب ونجيب لها. قال لي ما عرفتش من امي مسكينه جا داك المرض الخايب، قال لي ما ضرني خاطري. المهم قال لك هنا راه حنا غاديين زوينين، قال لي ضرب التماره انا وهزيت، قال لي وما بقاش فيا الحال، بالعكس حاس برجولتي، قال لي وحاس بان معاون با. ايوا قال لي واحد النهار صبحت امي عاقداهم الله يرحمها مسكينه، قال لي ماتت. قال لي ضرني خاطري، وليت كنقول ياك ما وقفناش معاها، ياك ما درناش، واخا قال لي درنا كلشي كاع داكشي اللي كيدار لذاك المرض درناه. قال لي انا وبا هو تيقول نمشي لهنا نقول ليه هكا، وانا قال لي ومع ديك الخدمة اللي خدمت وعارفين امي في هذاك المرض، قال لي بالعكس ال patron ديالي مزيان معايا، يدور معايا مزيان وكذا. قال لي زعما ما كاين زعما نقول لا راه ما كانتش الخدمة ولا، قال لي مسكينه بغاها الله. ايوا ماتت الله يرحمها. قال لك انا صافي اكتئبت، با تا هو اكتئب، ولينا التلفازه غير لكن نسينا وشعلناها صافي كتبقى هكاك طافية، ولا شعلناها كتبقى خدامه بوحدها حتى واحد ما كيشوف فيها. قال لك انا كنبقى نفكر، بقات بلاصة امي قداش في الدار وبا تا هوايا، بقيت نفكر تنقول صافي انا ما عنديش سميتو غنتغرب صافي ما كرهتش. قال لي وبقيت نسول في الدراري، واخا انا خدام على قدي ولكن بديت نسول في الدراري، نمشي لشي بلاصة هما يقولوا لي تدفع القرعة ديال الميريكان، ما تعطي لا 4 لا 5، دفع القرعة ديال الميريكان وبحال والو تجيك. ايوا بقيت نتسنى امتى يدفعوا ديك القرعة ديال الميريكان. ايوا جالس مع با اكتئب لدرجة ولا يمشي للجامع ويطول فيه ويخرج ويمشي يقلب على دوك اللي جاي يلعبوا ضامه ولا دوك الرجال مجمعين يتجمع معاهم. ملي كيجي للدار يجي ما كيحملش راسو، تيجي نيشان باغي ينعس، عرفتو مسكين واكل الشحط. قال لك بنادم صافي مني بنادم ما تيبقى لا خدام صافي تيكون عنده la retraite ديالو، وهي الوالدة ماتت وخلات بلاصتها، وبنادم تيكون قلت ما يدار، عودوا ديروا شي حاجة، واخا تكوني كبيرة في السن، واخا تكون انت كبير في السن، واخا تكون عندك الفلوس وارث، ولا دير شي لعيبة اللي تحرك فيها الدماغ ديالك، حيت الدماغ ديالو ملي تيبرك راه كيبقى يفكر لك في شي حوايج خايبين، يا الخايب يا الزوين. المهم اكثرية كيمشي حنا عندنا المغرب كيبقاو نفكروا في الحوايج الخايبين، فلهذا بنادم يعود يخدم واخا عندك فلوس واخا هادي، بنادم يدير مشروع، يلعب رياضة، المهم دير شي حاجة ما تبقاش زاكي. هذا الراس عندنا راه ما تيزكاش، الا بقى تزكا تيفكر لك في شي حاجة راسوا اللهم تحكم فيه. حتى انا غادي هنا، انا بغيت ندير هنا، الا قلتي انا ما عندي ما يدار جالس وبارك وكدايا كيخدم راسو، كيبقى يقلب لك هو فين يشد بو ويجيب لك شي مصيبة. المهم قال لك انا با بقيت نفكر ليه، وانا راه دفعت، قال القرعة ما عرفت تصدق ما تصدقش. المهم قلت غنبقى نلعب مع هادي، انا ما عندي لا ريال لا جوج، وقلت غادي نمشي. المهم قال لك انا على قدي، انا ما عنديش ديك 10 ولا 6 ولا 8 باش نمشي لاوروبا امريكان. قال لك يقول لك دفع القرعة. المهم تلفت لبا تيبان ليا ما هواش، بديت نتحدث نيت مع صحاب با وكذا، وشحال من واحد هو يقول لي تزوج باك. قلت ليه ويلي على نتزوج با، وتا با كبير في السن وكذا. وانت مالو، راه كاين العيالات اللي رجالهم ميتين ولا رجال مطلقات، ويكون مرا بعقلها تاني ضرب فوق 50 وجيبها تونسكم اصاحبي في الدار. مرا كبيرة اش بغات دير لك ولا تدير، وجيبها تونسكم في الدار، ما كاين لا ولاد لا والو صافي، وهي مونسه باك، وباك تا بغا شوية يدير، ولا باك تخليها صاحبك هكا. وهو قال لك ويا ضرب ليا الطن جلس كاع. دابا انا لا خرجت ليا القرعة ديال الميريكان وبغيت نمشي نخلي بويا وحده، ما جاتش. قال لك دورت الفكرة، قلت ما فيها حتى عيب، اشنو فيها؟ ايوا قال لك وليت كنمشي مع صحاب با وتنقول لهم نشوفوا ليه. قال ما تشاورناش مع با، ولكن با زعما قلنا غنفاجئوه. ايوا صحاب با هما يقولوا لي يا ويلي راه شحال من وحده بلاتي نشوفوه هنا في الدرب، ولا نشوفوه في شي وحدين كنعرفوهم كدايا اللي راجلها ميت وتكون كبيرة وباقا شوية تجيب يعني فيها سميتو الضو وهادي ومالا شنو فيها. ايوا قال لك وانا نطلق عويناتي، قال لي وليت كي مسطي كي الخاطبه الخاطبه خاطبه، المهم ديك اللي كتخطب. قال لي وليت تنطلق عيني كاع ونسول هذا ما يطلع راجل، هادي مطلقه، هادي كذا، ونبغي نشوف الوجوه ونشوف المراة بعقلها وخصها تكون شي وحده رزينه وكذا. قال لي واحد النهار واحد صاحب با قال لي راه كاينه واحد خيتي ولكن راه فايته في الدعاره. قلت ليه لا تجيب لينا وحده فايته كدير في الدعاره، هي كبرت في السن جيت سميتو تولي قالبه لي الدار في شكل، وانا ما غنكونش، انا باغا نسافر، انا باغي نمشي للميريكان. ايوا قال لك والو، بقيت نقلب وانا وصحاب با شوية وخشينا بانا في الموضوع. قال لك با واحد النهار مجمع معانا صحابو وتنضحكوا وكذا، وقلنا ليه الوالد حنا كنقلبوا لك على شي فريخه على قدك وكايا وتتونسك وكذا، وبانا لا مشيت للميريكان المهم تلقى الونيس وكذا. ابا قال لك تا لا ما تلا، قلت لا حتى واخا تعرفها طيب لك امي كلا سخونة، اميها سخونة، توضا تصلي، تلقى معاه من دور الهضرة. اي راه كاينين اللي كبار في السن والله العظيم ما تحقروهمش، كيكون الموتور باقي خدام عندهم. انا كنعرف شحال ديال القصص حتى فات 70 عام وتزوج وحده عندها 30 وولدت، والله العظيم ما كنعرفهم، ولكن ما عرفتش واش بصح راجل ولدها باه ولا والدها ماشي عند الله اعلم. المهم راجلها، وخلوني خرجوني من هذه القصة الموسخه، رجعوني لقصتي. والله العظيم حيت 70 عام مع 30 عام وتولد البز ما مشكوك بها القضية. المهم عندك تكون السيدة دابا سمعت هادشي، راه تنضحك ماشي عليك انت، على وحده اخرى ماشي انت حيت هي المتابعة ديالي. المهم كان زبالي وما عنديش مع المونتاج وعزيز عليا اللي في قلبي نخرجو. المهم السيد قال لك دخلنا مع باه في الخط وبقاو يقلبوا. انا لا زباليت كنولي نفكر كيفاش نغطي. المهم قال لك ديال الدعاره ما بغيناش، با ما بغاش لينا. انا فكرت في ميريكان غنخلي با بوحدو، كي ندير بقينا نقلبوا حتى جينا في وحده راجلها ميت. تخيلوا معي يلا، وعندها بنت، قال لك بنت، قال لك 19 20. تا خويا شكون القايد بحال 19 20، والمراة قال لك بيضة وزينه، قال لك والله قال لك وعقلها وباقي باقي وجهها فيها. قال لك حيت حنا بدينا نختاروا البا ما بغيناش نجيبوا لي شي وحده نولي بدا يعكز عليها ولا تعكز عليه، وقال لا بغينا شي وحده اللي تهز الدار وباقا شاده وفي نفس الوقت تكون كبيرة. ايوا المهم قال لك واحد صاحب با قال لي السيدة راجلها ميت ليها وعندها البنية وباغا حتى هي تستر وتزوج وكذا، ولكن شرطه الواحد ما تفرطش في بنتها. قال لك انا نقول مالا شنو فيها، انا غادي الميريكان وهي تجلس هي وسميتو با وكذا وبنتها مالا شنو فيها، وعندها دويرتها. قالت ليه بنتي بين ما تزوج وغادي تستر وكذا، وراه الدار كاينه، الدار ديالها ملكه. ايوا قلنا ماشي مشكل، راه هذيك ما غادي تطمع ما والو، راه الدار عندها، راه تعود تمشي هوك وتجي عند امها وغادا هكا وكذا. قال لك وحنا نقولوا ايه، ها درناها طلبه. قال لك با قال لنا في الاول لا، وهذه لقينا هو تيقول لا، هو تيوجد في الجلابه ويوجد في الحويجات، با باندي عاد تيعطينا داك الوجه ديال لا هو باغي. ايوا لبس ودوك وقاد وحسن، لقيتو صباح على الصباح وكراط وكادو. ايوا وافق لينا. ايوا جبنا الطلبة وعيطت على واحد الطيابه عندنا في الدرب وقلت لها ديري لينا واحد 10 ديال الفراج وكدايا، شي ناس قلالين وهذا، وجبنا اللحم والسفه وكذا. ايوا خدمنا شوية ديال القران ودرنا الكاغط با والمراة. ايوا ها جوجت با ما جا يدور علينا العام، تا جوجت با وقال لي انا خفت. غنمشي لميريكان وغنتلاها مع ميريكان ونخلي با بوحدو ويولي مكتئب ليا وكذا. قلنا اللهم ندخلوا عليه الفرحة في الدار وانا غادي. ايوا المهم قال لي القرعة ديال ميريكان، انا وليت كنقول انا متاكد منها جايه، واخا راه قال لي انا ما عرفتش في الشك، تنقول عندك ما تخرج القرعة ديال ميريكان كي غادي ندير نبقى جالس في الدار؟ قال لي كي ندير انا يعني البنت عندنا البراني، عندنا بنت مرتبه، بنت مرتبه. انا ما عنديش مع دوك القصص اللي فيهم تشكوضير، انا كنعرف العم الخال خو كذا، بنت مرتبه ثقيلة. المهم نتوما راكم عارفين les زباليس، راه عارفين كنهضروا على ديك البنية اللي جات مع امها اللي تزوجت بباه لعبوا معايا. المهم قال لك انا قلت زعما انا ما صدقتليش القرعة تاني غادي ندير العام الجاي، ولكن زعما ما نقدروش نقولوا لبا لا. المهم جوجت با فرحي وسعدي ترك مرضي الوالدين، القصة كاملة وتعجبني بلاتي. المهم قال لك السقد با صافي ملي تزوج الدريه ولات مرة نيت كتمشي لدارهم، مرة كتجي مرت بويا. قال لك صحيحه وتموت على شي حاجة اللي كتسقى في القصعه، يا رفيسه يا كسكسو يا هربل يا فتات شطبه. يا خوتي داكشي كامل جبتو لكم ديال المغرب. قال لك معز عليها تحط القصعه، تحط القصعه ودير هكا، اوه يا ربي. ها قال لك وتجلس حداها وتلقم. قال لك باقا صحيحه. قال لي كنشوف فيها تنوض للكوزينه تقاد الصابون، باقا تسوس وكل حوايج وتفرك وتقاد باقا شاده. قال لك ما تقولش اي، مازال با يقول اي ظهري وانا نقول اي رجلي. قال لك هي باقا شاده. ايوا قلت خليها بنادم شي ما تخليش بوك بلا جواج، جوجي بوك ولا امك مات لبوك جوجي امك، حيت عرفتي المراة تبقى بوحدها ولا الراجل يبقى بوحدو خايب. عاد جوجي كما كان نوعو واخا يتناقش معاه يدير، المهم يبقى يتراوشوا الناس الكبار، اما الصغار لا، قلبي على شي عندي يكون يناسبك. لا بقى مول الامانة امانته، ما تخليوش بنادم بوحدو. زوينة الفكرة، حيت انا دابا مسكين ملي قال لي وتخيلي انا قال لي يعني نمشيو نخلي باك، قلت ليه نيت بصح ما يمكنش، خصو ضروري الوناسه. المهم قال لك صدقت القرعة، صدقت معايا وخرجت لي، قالت تخيلوا معي يلا ات يلا بدا القرعة نهار المرة الاولى العام الاول صدقت ليه، ولكن كاينين بزاف اللي تصدق لهم من المرة الاولى. قال لي قالت صبت انا مع ديك الخدمة اللي خدام، جمعت واحد البركة وبويا عطاني واحد البركة اخرى. مرت بويا قالت لي انا والله تنعاونك راك ولدي، قالك هاك الله يرحم مينتك. قال لي مرت بويا معز عليها هذيك الهضرة ديالها زوينة حلوة. قال لي دوك العيالات الزوينات دوك الرطبات اللي تيلوحوا لك الهضرة الزوينة تاني تنبغيهم تنعزين عليا، واخا نعرفك تنافقيني المهم قوليها. والله حيت كاينين شي بعضينات اللي كيكونوا واخا تكون كتبغيك خضرة تعرفش تهضر، اللي واخا ما تبغيكش كاين شي وحدينات اللي تبغيك ولكن خضرة ما تعرفش تهضر، واللي ما تتبغيكش يعني ولكن عندها حلاوة اللسان فكتكون مقبولة. عرفتوها انا تنعرف هذوك النوع، واخا كنحس بها وكنعرفها بان مثلا راه ما عندهاش معايا ولا كذا، ولكن الداخل ديالها برا ديالها الهضرة ديالها مقيبله. كاينين هي ماشي تكون ما تتبغينيش مثلا، انا شخصيا ما نهضرش عليا، انا كنهضر بصفة عامة. كاين اللي مثلا ما كتبغيش الناس ولكن عندها حلاوة اللسان، فهمتوني؟ رجعوني للقيصر كندرع، انا راه كنشد الكلمة وكنمشي معاها. المهم قال لك هي فيها حلاوة اللسان وتصبحك بصباح الخير وصباح الرباح، حتى وليدي وعام الزينات. قال لي داك الصباح دا زين، قال لي وتنوضوا ملي تشقى وطيب وكذا وتبقى تهضر، ها كولوا بالصحة وهاتوما ها دجاج هاتوما ها. قال لك ماشي داك النوع اللي ساكت وفكر، لا فيها الضحك وفيها الهضرة. المهم قال لك انا خرجت لي كاع القرعة وقالت لك رانا نعطيك رانا عندي شي حاجة، سير ومني تخدم ترد لي كاع، اي تراك ولدي ما والداش انا الدراري وتا ولدي. قلت لها ان شاء الله. ايوا المهم بديت نقاد في الوراق وكذا، وواحد صاحبي ويطيح علي كاع واحد الفكرة. قلت ليه اشنو؟ قال لي تا كل قلبتي على شي وحده تمشي من هنا مقادين، وتما راه كاين مجوجين كيعاونوهم، كاينين جمعيات في ميريكان كيعاونوا الناس المزوجين ملي كتجي المراة والراجل كيتساعدوا معاهم وكذا، ومنها لا لقيتي شي وحده تدور معاك وانت تتوصل تما ودير لها زدا والرا ولا تزوجنيت بصح. قال لك وليت كنقول لا حتى انا نتزوج نبدا غادي متقل من المرة الاولى، النهار الاول داخل الميريكان وانا متقل، داير بالي مع وحده، ماشي الا كنت بوحدي فيما صارتني نصيبه نعس مع يعني مع صاحبي في زنقه في محطة في بادي. المهم دابا قال لك لا جاتني ثقيلة، قلت ليه لا. ايوا قال لك وانا نقول لا مشي راسي، مشيت ديك القرعة قال لي تساطحت، تلاقيت مع الدراري، قال لي كاين بزاف ديال المغاربة. اللي ما كيسواوش، وبزاف ديال المغاربة اللي زوينين. يعني ما بغيناش نديرو حنا عا قد دوكا اللي ما مزيانينش، وما نبقاوش نخسروا الهضره، عيبه سلطانه. المهم انا ما كنعممش، هو قالها، قال كاينين الناس اللي ما يوقفوش معاك وهذه، وكاينين الناس اللي وقفوا معاك ويطلعوا معاك ويهبطوا معاك ويقادوا معاك الوراق وهذه. قال لي المهم طحت اللي خايب واللي مزيان، وطحت في خدمت وما خدمتش، ولكن اللي عنده الحرفه، الدراري، عرفتي، وتكون عندك الحرفة على تقليدي اخويا، لا راه فين ما مشيتي تاكل الخبز. الا كنتي غادي معول وتقول شركة ويعطوني وتيتي تالا وهادي، لا، الحرفه، الحرفه، نجار، cycliste، mécanique، تطيب، كلشي كلشي كلشي. ديك الحاجة اللي كتجيب على الله يا بوك تاكل الخبز فين ما مشيتي. تخدم تاع الاسرائيل يقابلوك وتاخذ الفلوس وهادي، وعندك الوراق ولا ما عندكش الوراق، المهم يكون عندك الدراع. المهم قال لك انا حيت انا خاشي راسي، انا حيت عرفت دابا هو قبل ما يكمل كاع ليا القصه، اصلا هو مديباني راسو في المغرب ومخدم رجولته في المغرب وما كيماطيش يدو في المغرب. واش هذا لا تغرب ما يطفروش؟ غيطفروا. اما داك اللي كيتماطي يدو لمو وما بقى تيتسنى في اختو وشاد ليا في الحكومة وشاد ليا في الدولة وقال لك لا هما اللي خاصهم يعطيوني، غلا طفرتي حتى فيما حطيناك ما طفروش، تبقى هكاك هذاك ما بقاك. والله بنادم يتحرك حتى في البلاد. المهم قال لك انا مشيت زطت راسي وكذا وهادي وقاديت الوريقات. ايوا قال لي ومرت بويا وتعيط ليا وبو فرحان وغادي كلشي عندهم زوين، غير هي لاحظت واحد القضية في التليفون. قال لي انا مع اني طولت ضربت فوق العامين 3 سنين، وليت كنلاحظ واحد القضية في شكل بان مرت با الكلمة هي كلمة مرت با. با ملي كنهضر معاه تقول لي بلاتي خليها هو تيتوضا يتصلى، اجي هضر مع، ومنين كنهضر مع با نكون كذا تقول لي وصافي راه التليفون وصافي، يلاه اخويا مسلامه حتى الغدا وعاود نعاود معاك. حسيت بها فرضت الوجود ديالها في الدار، وبا ما بان بحال حدا الراس. قلت ياك ما هذا دايرين لي شي حاجة ولا كذا. وانا نفكر قلت صافي ساليت قاديت وراقي نهبط في حالي، نهبط نشوف اش كاين. ايوا المهم هبط للدار، قال لي كيبان ليا كلشي زين، با واكل شارب، بعد حنيكات ولا مزنقين، ايه ولا ناموسيتو سخونه، ماكلتو سخونه، ميها سخونه. ايه الرجال خوتي الكبار تيبغيو هادشي، تهضري معاه يقول لك كلشي بغيتو سخون. المراة منين ماتت تيولي يقلبوا امي كلا سخونة وميها سخونه. المهم قال لي كيبان لي كلشي زين، كلشي بخير، واكلين شاربين، هكا بخير، الراجل بخير بويا. وانا قال لي ملي جيت بغيت نرتاح وكذا، هي بنتها مرة كتجي عندها مرة كتمشي للدار، حيت كاينه عندهم الدار ديالهم ملكهم. قال لي كاع انا وليت تعرفت على واحد البنت، وهذيك البنت كنت كنعرفها شحال هادي عاليا. المهم ملي صرت راسي جيت وشديت معاها الخط، لان بنادم ملي كيكون متغرب وكذا، فقلت شنو فيها نتزوج بهاد البنت اللي كنعرف وكذا، احسن اللي ما كنعرفش. المهم وانا نزاور مع بويا، قلت زعما نتزوج بالبنت ونخليها من بعد نجيبها عندي نستقر. قال لك انا مستقر وكلشي، واكل شارب وخدام وكذا ومدخل الصرف. غير المهم قلت زعما الحياة حياه، حيت حنا هكايا، حنا هكذا سنة الحياه، كتكون تتقلب على خدمة تلقى الخدمه، تقلب على الدار تلقى الدار، تولي تقلب على المرأة صافي، ولكن تتبغي دوز واحد شويه. المهم قال لك انا حيت دوزت كليت وشربت ونشطت ودرت وهادي، فقلت نتزوج ما فيها والو. ايوا قال لك هنا فين بدات قصتي. هنا قال لي قولي لي الغلط اللي درت انا وفين هو. قلت ليه انا معاك اخويا، ويلي قول لي من بديتي القصة وكلشي غادي زوين على المرحومة مسكينه اللي ماتت وزوجتي بوك، تراك ظريف، تراك ولد الناس. ايوا المهم قال لي قلت لبويا ومرت بويا مجمعين كناكلو ضاحكين، ايوا انا نقول لهم راه بغيت نتزوج وغنخليها هنايا زعما من بعد وغنجيبها وكذا. مرت بويا وهي تقول لي ويلي شكون وليدي، وحنا ما عمرنا شفنا معاك شي وحده، شكون؟ قلت لي واحد السيدة كنعرفها وكذا وهادي. ايوا وليدي الله يكمل لك، واخا راه خاصك اللي تعرف حسن اللي ما تعرفش، وعاد تنوض عاد خاشي راسك وعاد تنوض وتجيب شي وحده ما تكون. واش وليدي يا ويلي. قال لك وانا نقول ويلي مالها بغات داخل في انا. اما بويا ما نفنف ما هضر، قال لي دار في كاع هكايا صافي هضرت سكت. قلت لا قاعدة فيها إن هادي بغات داخل لي كاع في راسي، انا نتزوج نطلق نموت ندير اللي عجبني، انا اش دخل فيا؟ قال لك وليت كنقول هادي مالها. اشويه خرجت كنهضر مع واحد السيد صاحبي، شوية عيط ليا بويا قال لي كاع سالي مع السيد وبغيتك. قلت لي واخ، ساليت مع الدري دخلت لعند بويا. ايوا جلسنا في الصالون، جالسة نهضر مع بويا، قلت لها اش كاين ياك ما كاين باس؟ قال لا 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 لا. قلت لها ولي شنو اللي لا؟ قال لك انا سبق لي قال لا. اشنو؟ قال لا لا لا، ما ديرش هذاك الشيء، ما تزوجش كاع. عمراتو ما عرفتش قالت لي. قلت لها ويلي على با انا ما نتزوجش، راك حتى بالعكس انا خاصك تزوج ولا ما تزوجش بهذيك. راه غادي نشوف لك السيدة اللي غتزوج بها، الله عمرها دار وظريفه وبنتنا ديالنا. اويلي با شكون؟ قالت لك بنت، يعني بنت مرت بويا. قلت لي حق لها بدات في الخط، ولكن انا ما كنعرفش السيده، ما بيني وبينهاش. لا شوف شوف شوف، السخط رضا. قال لك بويا جاي حافظ الدرس، ما دورش معايا الهضرة ولا لا، جا بالزربه قال لي لا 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 تزوج بنت. قلت له ولا دابا مالو؟ حيت الاخرى عطاتو، قالت ليه هو ياخذ بنتي. المهم قال لك وانا كنقول انا واخا شايف البنت، كاين مرة كتجي مرة كتمشي كذا ما هادي، ولكن ما كنتش ندورها في دماغي وصافي. المهم هو يقول لي با لا سخط الرضا، وهي راه بنتها وكذا وبغات. دابا انا جيت النص، جيت في الوسط، ما عرفت ما ندير، يا غنحرر على بويا يا غنحرر على راسي. ها شكون اللي غادي نختار؟ اختاريت قال لك نحرر على راسي، حيت الا جيت نحرر على بويا هي غادي نمشي نتزوج بديك اللي بغيت وغادي نصدق غادي بها نديها، وهذيك مرت بويا غتحرر على بويا وتحرر على المراة اللي باغي نخلي، ايوا غتولي محرره علينا كاملين، ونولي ما خدامه ردام ونبقى مقابل على التليفون مع با. قال لي جلست فكرت بزاف، ولا تزوجت بهذيك المهم با غيكون مرتاح هو والاخرى بعدا. المهم قال لك بقيت ندور فيها في راسي، وجاب الله قال لك انا البنت مسكينه الاخرى راه قلتها لها، ولكن جاب الله ما وعدتهاش، ما قلت لها زعما هاد السيمانة ولا قال لك كون خديت الموعد مع الناس ولا. المهم قال لك وانا نقول للسيدة قلت لها خلي من بعد ونشوفوا الزواج وما كتابش وتيتي، وبديت كنسل في راسي. ناري الدرقات، ملي تسيبي شي واحد بدا يسل في راسو راه باه اللي قال لي تزوج ولا مو. قال لك بديت كنحط فيها سطل بلا تقرقيب ما ديك اللي كنت باغي نتزوج بها. ايوا المهم وانا نقول لبا ايوا اللي بغيتو نتوما، ايه يا ولاد تجيني الدرقه تدخل للدار ولا دايرة بحال هكا الكلمة كلمت هادشي راه باقي كاع ما خطبت، ما قلت لبا واخا. ولات ملي تجي تقول لي كاع ملي تمشي لميريكان عندنا الدار بعدا فين نعيشو؟ قلت لها بلاتي باقي ما درنا في طاجين ما يتحرك. قال لك زعيمه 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 اكثر من امها. ايوا قال لك وليت كنقول اوه يا ربي، ها واللهم في انا ولا في بويا، انا باغي قال لك عرضه ما انا ما باغي. ايوا المهم العرس قالت لي هادشي، قالت لي قال لي وقالت لي غنتسنى عند امي ماشي بزاف، نجلس هكايا شوية معاهم ونجي انا عندك لتما الميريكان. ايوا قال لك ولات عا صوت تقول قال لا نديرو هادي لا ما نديروش هادي، فين ما نختار انا الحاجة هي اللي كتبدل وتختار حاجة، حتى لو قال لك شي حاجة بسيطة مثلا الليمونه حمراء لا بغيتها خضراء، قال لك هي خاصها بغات تفرض السيطرة في الاول. قال لك وليت كنقول ماشي مشكل غنصبر، ما عندي كي غادي ندير، خايف نقول لا انا ولي قال لك برا قال لي السخط رضا، ها هي غتولي محرة على بويا، والمراة فين غادي ندير انا المراة؟ لا السلام عليكم غادي بالمراة وغنولي مخاصم مع بويا، واللي انا قال لك انا ما عندي عبا في الدنيا. ايوا المهم داروا العرس اللي بغاو هما وداك الشيء اللي بغاتو هي وبنتها اللي دارتو، انا حنا حتى حاجة انا وباها حالين فامنا. قال لي وليت كنقول كنا جبنا ديك ديال الدعاره، كون جبتي باك بديك ديال الدعاره راكم محاكمين فيها. قال لي كاع هادي خرجتنا من حجره مولاي بوعزه، با ما كيهضرش، تخشيت حتى انا وليت ما كنهضرش، انا وليت خايف على بويا ودعار بالطم. ايوا المهم سالينا العرس، سالينا كلشي قادينا، ولا تقول لي خلي لي كاع الفلوس وشحال تعطيني وشحال كتربح وشحال كيبقى لك وشحال غادي ونديرو تيتي ونمشيو نصيفو ونشريو هنا ونديرو هنا. قال لك صافي دخلت لي طول وعرض في حياتي هي امها، انا وبا ولينا عضيفه في دارنا. ايوا المهم قال لك مشيت لميريكان وليت كنقول دابا نديرو غادي نجيبها بلاتي، قلت لها ضربي بعدا واحد العام بما نقاد لك انا شغلك تمايا، بغيت نقاد الدار ونشري البيت النعاس مزيان ونشري كذا، لان باغي نولد الوليدات وباغي. السيدة اللي قالت التليفون الا كانت عندك شي صاحبه عسوسها ولا كانت عندك شي وحده كتعرفك كنتي كدوز بها وقت، انا راه ما نرضاش. قال لك قرايديكا قرايديكا تنبغي نعجب لكم حتى القرايديكات حيت كيهضروا بهاد الطريقة والله وكنعرفهم. انا حد كتدخل شي وحده معايا في الخط وكنهضر معاها وتقول لي كنقول لها لا القرايديه تي فايته كنتي كديري شي حاجة ما يقاش. المهم قال لك جبتها معايا ما دورتش العام ديتها. ايوا ديتها قال لك ندمت كنقول اللهم بقى مع بويا ولا. ايوا. قال لك حراتها عليا، ولات الكلمة كلمتها، وسربي قاد ليا الوراق والخدمه، وبغيت الفلوس، وبغيت نشري في طنجه، وبغيت l'appartement يكون la piscine، وبغيت ندير وبغيت نفعل. يهديك الله، سيري معايا درجه بدرجه بشويه. لا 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 لا، وعرفتي اش غدير؟ بانت لنا واحد الفيلا. او تاش من فيلا؟ واش؟ لا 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 لا، امي وباك خاصنا نسكنهم في الفيلا ان شاء الله، ولا l'appartement اللي تكون فيها la piscine، ولا الفيلا اللي فيها. قال لك واه تحلم شي حلم. انا ما قال لك ما كانش عندي كاع في الخيال، دخلته لقى في الخط. ايوا قال لك خرجت تولد. هنا فين قال لك بديت كتبان لي شي حاجة ما يكاش. ها هي حامله والتليفونات معالم. وقال لك وليت كنقول هادي خيتي لا باغا مع من تصالح، باغا مع من تشاد. قال لك وليت بغيت نتصنن نشوف شكون اللي كيحرش الاخر، واش امها ولا هي اللي كتحرش الام. ايوا قال لك لقيت القضية فيها السحر داخل في الخط. قال لك با راه مجمدين ومجمديني حتى انا، وانا كنت كنقول انا عا خايف على با لا تحرر عليه هو. لا، راه داكشي اللي معطي لك راه السحر. نسمعهم كيهضروا في السحر. قال لي راقبت ليه التليفون، الواتساب، ترن تيولي عندك الواتساب تاع بنادم عندك في التليفون. قال لك راقبت ليها الواتساب، وليت ندير ليها سميتو باش يتصنت عليها. العيالات، هاي اللي شاك فيك راجلك راه داير لك الميكروات كاع في الدار، بقى يتصنت عليك، راه داير les في الخدمة وتصنت اش كيدور في الدار. ايوا قال لك اللي سمعتو واللي شفتو، قال لك عمركم. قال لي واخا نبقى نعاود لك من هنا في الصباح. قال لي والله لا تيقتي. قلت ليه قولي كاع قولي، انا راه عزيز عليك بحال التعاويد. اويلي، قال لي راه مصوبه لبا مصوبه ليا. قال لي كنسمعها في لسان الحمار. ما بغيتش نقول لكم حيت كاينين شي بنات الحرام هنا كيبداو ينقلوا، كيديروا ورقة وستيلو تيبداو يكتبوا. والله وعيب هادشي ديال الخيوبه، والله العظيم العيب. الدري كاع حنا عم خايمين في الدنيا، والله ما تبقاوش تلاحوا. حتى كنتي شي واحد حالفه عليه وصافي مفقوصه وكذا، ضربيه وهربي ولا قلزي ليه، لكن ما ديريش ليه داكشي الخايب. والله عيب، حيت انت دابا ما عارفاش، حيت ناسيه، عندك الدماغ ديالك ناسي بان راك غدا غتموتي ولا العام الجاي، ولا راه ما عارفينش نهاراش. حنا عارفين ربي راه ما عاطيناش contrat وقال لنا راه غتولي عندك 70 عام تموتي. تقدري تموتي وانت عندك 30 ولا عندك 50. ولا اللي تعادى معاك اي تردي السن بالسن، ولكن هو عايرك عايريه، قلز لك قلزي ليه، طلقك ادعي عليه. ما عندناش في المغرب طلقك ولا دار لك شي حاجة بحال ديك القصة اللي عاودت لكم البارح، شداتو عرات ليه امو عصب في الحمام. الله لا لا، بصح دابا ما عرفتش نقول لكم، راه ماشي في المغرب، راه كلشي، راه حتى هنا في طاليان. والله شحال ديال الطاليانيات تشد راجلها كتصرفق فو. عرفتي الطاليانيات هنا كي دايرين؟ ويك ويك على السحر ديال طاليان. والله منهم عدوزتي انا، حق الله ما نكذب عليكم، والله ثم والله اللي خالقني وخالقكم، الا شيخي كيدخل الكوزينة كيطيب وهي دير الرجل فوق رجل وتهز كاس القهوة وتبدا نقول لها هي كاين ماجيه، كتقول لي، تنقول لها صحيحه، كتقول لي، تنقول لها شي خاطره نجيب لك شي مغربي. شيخي زين، شيخي والله داير واحد السنيسله وداير الصليب هنايا، والله زين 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 من راجلي والله. والعدوزه دايرة تحت الصباط. تنقول لها الكرايدي كاع شحال من خطره، قلت لها راه نجيب لك شي مغربيه، كتبقى تضحك. تنقول لها خويتي ودايره، انا حيت شفتها وعارفاها وعارفه حتى داكشي اللي كدير هي، وهي عايقه بيا وانا عايقه بها والله. ولكن كنحترموا بعضياتنا حيت عارفين انا لا قلبت الفاطشه انتم عارفيني كنولي بوعزه ولد معطي. وشحال من خطره قلبت الفاطشه معاها وهي حتى ندير تنقول ايوا تسطاي تزيد وكتسكت. ولكن سحور ديال الطاليان عزيز عليهم تا هما. داك الراجل اللي تقول لي سد الباب، سير غدا معروضه، دخل طيب الغدا، اليوم ما فيا ما نشقى. كانت عندي ايامات الفيروس، بلاتي نكملوا القصة ما حناش تابعنا. ايامات العام ديال الفيروس عدوتي كانت عندي وشيخي بقى حصل تم. ايوا بقات معايا هنايا تقول شي 6 شهور ولا 8 شهور. او واحد النهار قالت لك بغينا نمشيو، خرجنا في الليل هاربين، كون شدونا يعتقلونا، انا وهكاكا وولدي وراجلي والعدوزه، وغاديين في الليل. قلنا تا حصلنا نقولوا شي حاجة واقعه ليه. وغاديين حيت 1200 كيلومتر باش بعيدة على الدار ديال العدوزه في الجنوب وانا في الشمال. ايوا غاديين ها وصلنا يا خوتي، بقات تشوف دارها ومشات لبيت النعاس وكتقلب هكا على الغبره. قالت لي شوفي ها هادي راه العدوزة طالقه ليا. الغبرة ماسحه ومطيب لينا وموجد الدار. تقولي كانت المراة راه ما اكثر من 6 شهور وقاعد، تقولي المراة كاينه في الدار كلشي مقاد، وغير يضحك يشوف فيها ويدير فرحان. شي ديك الدريري الصغير قردي. قلت له oui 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 oui، قلت لها ماريا، سميتها ماريا، خوتي على ماريا. هي تقول لي ظهري توحشت راجلها وتوحشت دارها. يا خوتي على الطاليان. قالت وتقولي لي حنا المغربيات راه حنا عندنا هذاك الشيء باش تولي المحبة وكذا، ولكن واحد النوع خربق لينا المغرب، دار لي بحال هكا. شنو هو داك النوع؟ داك النوع اللي كتقول لك انا بغيت الراجل يسيطر عليا، وبغيتو يعايرني، وبغيتو يصرفقني، وبغيتو يتحكم فيا. تخربقات لينا الرجال. الراجل تيدخل تيسحب راسو بان الرجولة هي ضرب المراة، صافي. وكاين هذا النوع اللي مريضه من شي عيالات تقول لك راه ما ضربني وما عايرني وما قال لي فين مشيتي وقال لي الحماره وفعلا، ونحس براسي بان واحد راه مراقبني ومحرره عليا، عاد تحس بانوثه، وهي تخربق لينا الفيلم. اما راه حنا normal خاصنا نكونوا هكا، الراجل مرة يعاونني مرة نعاونك، حق الله العظيم. وفين هي القصة؟ درقات درعت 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 يا درقات. المهم رجعوني للسيد. قال لك المراة كانت حامله في ميريكان، راقبها، عس عليها، ما خلى ما دار، حيت هو قال لك شنو دار حتى تاكد الحوايج اللي كدير هي وامها في داك الشيء ديال السحر. هي كانت حامله، خرجت ولدت الولد. قال لك دابا مسكين راه حاصل. قلت لكم حنا تنفكوا العيالات انا وياكم، ملي كنجيب لكم شي قصة ديال شي دركه كنفكوها، ياك ب les commentaires والناس معانا وكذا. ولكن هذا الراجل وما تفكوش معايا في les commentaires وتقولوا لك اش غادي يدير، نخرج لكم وحده وحده والكميش يا الدركات، وتعرفوني عندي مع الكميش. تصنتوا لي كاع. دابا السيد حاصل زنقه مسدوده. قال لك هي ولدت معايا في امريكا وصوت لها وراقيهم قادو كلشي، حصلت عليها السحر واكل الشحطانه وبا. المراة هي راه جالسة كتهلك في با وهذه كتهلك في كانا. دابا انا قال لك مشيت للمغرب وعيطت لبويا وجلست انا وياه برا في واحد القهيوه، جات شوكه وزوينه، الله الا قال لي شوكه. وقال لي وجلسنا، قال لي دورت معاه الهضرة وقلت لي بويا هات شوف واسمع، دابا راه غادي نطلقها وانت غطلق هادي. قال لي ابويا ها السخط ها الرضا ها الخلاصة ديال القصه. قال لي يا شوف هذيك الهضرة خاويه، تاش من سحر، اش من سحر باقي، تاش من سحر، راه النصب والاحتكال، وهذيك راه كره مسكينه خايفة عليك انت تهرب عليها، وهذه خايفة عليك انا لا نهرب عليها، وخليهم كيظهر الصورة حتى حاجة ما كاينه. على انت حاسب شي حاجة، حاسب شي حاجه؟ قلت لي حاسب ويا حاسب انا ما تنقدش نفلف قدامها، حاسب انا باغي ندير شي حاجة وكنوصل حتى لحداها وتنسكت، حاسب ويا بان انا ما فهمتش، انا راه هي ولات مسكراني، حاسب ويا بان الماندا ديالي راه ولات تتعرف هي اكثر، وهي ولات مسيراها وتتقول لك نخلصوا هذه نديروا هذه. انا ما عرفتش، انا ما بغيتش باغي نسير راسي، انا باغي نعرف اشنو الحلم ديالي، فين باغي نوصل. راه هي كتخطط تدير الحلم ديالها راسها وكتقاد راسها، ما انا راه خدام عندها. قال لي يا بويا لا، ها السخط هرده. دابا راه العيالات كيخافوا، وخليها هي دير هكاك، ما كنت علاش مراقبها، خليها. او لو كون ما كانش كتبغي كما تسحر كما تخرج تقلب، والسحر راه كاع نصاب. قال لك شتي بويا فين وصل، راه ما كاين والو. ولكن قال لي راه با ما كاين في نفش. سالينا القهوة ورجعنا للدار، المراة قال لك كتجفف وتتقول لينا هزوا رجليكم فوق راسكم، وما عرفت كيفاش ندخلوا بقزازبنا ولا هاي عداكم، وقال لك كنت نهصر فينا وحتى واحد فينا ما كيقد يهضر. اما المراة خلاص قال لي هذيك ولات تحكم فمها وفي با وفي كانا وعرفتي. قال لك داك الوليد كنشوف في عويناتو تنقول كي غادي ندير حال. قال المراة نخليها في ميريكان، هو راه نازل حالي كان في المغرب. عندك نجيو في القصة وتكون متابعه نسيبه، ماشي تي اختي تي قبيحة وخويبه وتدير خيوبه، ماشي تي، انا كنهضر على وحده اخرى. تخيلوا معايا تكون انت متابعه. هو قال لا، ولكن الله اعلم، حيت راه دابا ولاو سميتو القصاص بحال والنامس معيطه لك وحده وقالت لك خويتي القصة ديالي عاودتيها، وهي راه كانت تطلب فيا وتزاوق، ها العار عاودي القصه، ها العار عاودي القصه. ايوا انا عاودت القصة ديال الراجل وكيفسد عليها، عقلتو عليها، او خلاها هي وربعه ديال البنات وطايح مع الصاحبة وكتعاير كاع الصاحبه، وتا الصاحبة متابعه ديالي. ايوا انا من نيتي وتنقول عيب وحشومه وعطي. ايوا قالت لك تصالحت مع الراجل ومع العدوزه، وعدوزتي متابعه ديالك، حيدي القصه. قلت لها ويلي انا نخرج لبوكم من تليفون لا العدوزة تعطيني قصة ونعاودها للناس، وشوية تقولي لي قال لا حيديها، كيفاش انا خدامه عندك؟ قالت لي ايوا. قلت لها انا ما قايله لا سميتك لا كنيتك لا والو، انت اللي عطيتيني القصة وانت شحال وانت كطالبي فيا، وماشي تقولي لي كاع عفاك عتقيني، شوفي العدوزه جارت مع الولد والولد راه مدروكي كاع في الطالقان وبناتي مساكن وحدهم وانا خدامه مع وحدي وانا مديليله ونخلص انا، قالت لك في الطريطات ونجيب الماكلة ونجيب كل شيء، وانا من نيتي جالسة نعاود. يا وشات تاني معايا، قالت لها مديليله، لا هي لا الصاحبه باغا راجل دفة يكون في الدار عليها داخل خارج خدامه وعندها الفلوس. المراة تاهي اللي معايا طالقه قالت لي قولي القصة، تاهي خدامه وبفلوسها، الراجل ما خدام ما ردام، عارفين ما مشى يرقد، ايوا ضربوا ليه فوق راسو. دابا ملي تصالحت معاه قالت لك لا حيدي القصة راه مو، قالت لك علاش تمسخي راجلك وتقولي ما خدامش؟ ما خدامش. انا عاوتاني كررتها اليوم، ولدك ما خدامش، قالت لك متابعه ديالي ما خدامش ومخلي لبناتو وجالس كيفسد ودروغاتو وهي المراة اللي خدامه. يلا قالت لك انا غلبوا فيا وقالوا لي وعايروني. ويلي ويلي، كوني مع الله يكون معاك. اللي ولدت شي ولد تعرف كيفاش تربيه، او ماشي تبقاي تخليه على العيالات وتقول لي خلي مرتك تخدم عليك. ها ويلي ها ويلي، وحدي فين هي القصة تاني؟ حيت كتفقصوني والله تندرع. انا ما كنبغيش قلة الجود ونبغي المراة كما خالقك ربي، مراة بقاي مراة، ماشي تولي لي كام ديليله حقه حقه الراجل تصالح معايا ولا حقه حقه. المهم رجعوني للقيس، القيصه مسكين ديال السقد. قال لك انا مرضي الوالدين، امي ماتت الله يرحمها، نهار بغيت نمشي للميريكان ما بغيتش نخلي بويا بوحدو، فقلنا نجوجوه، كنا بانت لنا واحد المراة ديال الدعاره وما بغيناهاش، قلبنا على وحده مزيانه، راجل لما جيت عند بنتها جات للدار. قال لك شوية انا ما كنتش عارفه بانها كتسحر حتى الاخر، حتى ملي راقبت المراة. قال لك في الدار من ستا هي وامها قاش قاش قاش، مني في ميريكان عاد حتى تيقاو وكذا، قلت غادي نسمع هذا اش كيقولوا اش كيعاودوا، خايف انا على با خايف على راسي. قال لك لقيتهم داخلين قضية ديال التشعويد، هو مسكين مع قالت لك كاع على حسب قضية مولات البركه. فالمهم قادينا لي مسكين الامور وعطيناه سميتو باش يهضر مع مولات البركة باش يفك مشكل، وقال لك هاد السحر غادي نحيدوه، ولكن مشكل اخر كاين، باغي يطلق بوه ما بغاش. قال لك هالسخط هالرضا، يعني باش يطلق من المراة وبا يطلق المراة. دابا با هو لاصق في المراة وانا بغي نلصق لك البنت بزز، وانا طلعت لي في الراس حتى لو. المهم قال لك هذاك السحر راه بان، علاش؟ لان السحر الخيوبه هو اللي كيخليك في عكاسه في كل شيء. قال لا في الخدمة ولا في راسي، وشي مرض ولا جيني قال لي في شكل، قال لك انا عمر، قال لك ما كان فيا الشيء هذاك الشيء ديال ما بين الضفران، بعض الخطرات قال لي راسي ضرني، بعض الخطرات جنابي، نكون جالس في وسط صحابي ما بقى بنادم يتصنت ليا، نكون عندي قال لك اللي تحرق ما يتم في الفلوس غير يدخلوا في بين يدي قال لي يتشتوا، نشري شي حاجة اللي ما عندي بها غرض، الخدمة ولات عندي عكاسه. قال لي ما نكذبش عليك واحد العيشة اللي ما عن بها سيدي ربي. المهم دابا هو داك الشيء راه غادي بيه باش يتفك، ولكن باغي يطلق، وباه قال ليه لا. قال لك وانا سخط الوالدين، هكا دابا كان سامع شي قصص بزاف عندي ديال سخط الوالدين، قال لك وانا ما باغيش نسخط مع با. ايوا قلت ليه بقات في هذيك الحريره وتبقى تفوسخ وتبقى كل مرة يدير لك جديدة تتحقد تدير. المهم قال لك انا ما عرفتش واش غادي نطلق وازدق با قاطع الغاية، المراة نطلقها غترجع عند امها وما كاين فين كاينه مع بو في دار، وغادي ما عرفتش. قال لك والولد وليدي وحريره ولا نصبر على هاد الحريره. قال لك ما قادش، هو طايح في زنقه مسدودة الدريات، والله ما عرفنا ما نديرو. باه ما جاش في صفو، كون جا في صفو قال لك نطلق وغادي تمشي لدارها هي وبنتها مرتي والوليد والام ويمشيو لدارهم الاخرى. ايوا قال لك الولد نبقى نصرف عليه، بويا قال لك نشوف كيفاش ندير ونجيب وحده عندي صافي. قال لك هو باغي نرتاح. ها ويلي، قال لي انا هادشي قال لي عايش عيشه مروقنه، با كيبان ليا كيلمش حداها وانا قال لي انا زيديني عليه، واش هاد العيشة؟ وهنا نقولها لك، قلت لي شوف اخويا الشي ربي بصيفتنا نخيمونا، حنا كنستافدوا من بعضياتنا والشي كيعطي لشي وحتى لعند مول الشي. وتخيل معي بانك عارف راسك مثلا عايش في قادوس وموسخ وخانز وباستطاعتك تخرج منه، ولكن انت ما قادش، يعني ماشي عالي عليك راه دير يدك هكا وتخرج، ولكن كتقول لا سخط الوالدين. انا لو كنت في بلاصتو غنريقب الحفلة، نقدر نطلق، لان انا ما نقدرش نتيق في وحده كتقلب لي كاع باش نولي مش حداها، ما جاتش. المهم انا نخدم شوية راجل، بلاتي خليني نترجل معاكم، يعني الراي ديالي انا. اتفرق معاها وغتعطي دوك الفيديوهات. وباه دابا راه سمع وشاف وقال ليه بان المراة راه كتبغيك والنسيبه كتبغيك وخايفين عليك وخايفين عليك. يا داكشي علاش داروا. هذه اول مرة غنسمعها والله، حيت اي واحد كتشوف قضية السحر ولا كذا كيربج على هذا، راضي بالوضع، بويه راضي بالوضع. قال لك انا وليت جاري عليا تجري على باه، يعني كنفك انا وتيفك في باه وكيفك في راسو، ولكن باه راضي بداك الشيء وباغي حتى تقريبا يصوت قدامه عادي. المهم قلت ليه تفارق معاها، ولكن دابا لا تفارق راه غتجي عند امها للدار وغيوليو محامين جوج على باه. ناري صعيبة. لا لا خويا عرفتي اش دير، ريح معنا في هاد القصة. والله صبر بلاتي، صبر غنلقاو لك الحل. والله عرضت لكم العرض ديال بني شكدان، واخا ما كنعرفش هاد بني شكدان فين جات، الا ما لقاو ليه الحل والله العظيم. دابا هذا كي غادي يدير، غيطلق المراة، امها راه هي مرت بواه، كي غادي يدير؟ بواه ما باغيش يطلق. لقيت حل والله، حتى لقيتو دابا نيت. جيب باك الامريكان، وجيبت هذيك الاخرى الامريكان، وباك خليه يولف في امريكان عادي، صبر معنا واحد العام حتى ما كاش خاسر. وباك ملي غيولف في امريكان يبقى طلقها وهي في امريكان، طلق هذيك الزبله وامها. هدا كتكوني متابعه ديالي راه ماشي تيا، راه كنهضروا على وحده اخرى، هاد الدار كي تيا. وخلي باك معاك، وبعدا تصابو باك حداك باش الا طلقتيه وتصيفطو باك باقي في المغرب غيتكرفس. اما الا طلقتيه وتفارقتي معاه وباك حداك، شدو حداك، طلقها هيايا والشيبانيه راه باك ما بغاش يطلقها. كنلقاو هي الحل. الله يساعد راسي لقيت الحل، وباه ما بغاش يطلق، كنديرو الدريات. حيت قلت لي واحد الوقيته وري باك الفيديو، قال لك وشافهم، شاف الفيديو قالت وسمع الصوت وقال لا راه مزيان المراة تكون تبغي الراجل تسحر. الله الا ما لقيت اخويا هذا وجهي عليك، بقيت نقلب انا كنعاود في القصة وبازا كنفكر في الحل، والو اصاحبي ما لقيتلكش. ولكن هما معانا الناس تحركوا. يا قلت لكم انا راه ما بقيتش كنعاود قصص، راه بديت نجيب لكم مشاكل وتنقول لكم اجي نفكوهم. المهم فكوا معنا هاد السكد، ما لقيتش كي ندير ليه، زعما تجيب باه ويطلق المراة، والمراة بلي غتخرج راه كاينه باه ما باغيش يطلق مرته. المهم حريره ما فهمت فيها والو، ولكن هو قال لك انا صافي فقدت الثقة فيها، ما بقاش يدير معاها سفاتي في العوله. هي قال لك ولات كي الكليبه كتنبح، عرفتي المراة تحبس عليها سفاتي في العوله، ويك ويك اش دير لك تخرجك من حجره مولاي بوعزه كاع. عرفتي شنو المراة الا بغيتي تقتلها هي ما تعتبرهاش مراة في الدار، يعني يقول لها تنعسي في بلاصة وانا بلاصة، ويك وي حتى لو مات لك الموطور بقى حداها ولعبت حداها، والله يا امك تتقلب لك على الشوافات ودوك اللي تيلعبوا في بوخرارب وتبقى تعطي لباباك ودير لك في الروضة المنسيه ودير لك والله. يعني حنا المغرب كاع تانا خشوني معاكم، تانا ما نكذبش عليكم، انا عرفتي راجلي يكون حدايا في نضرب باباه والله حشومه. تانا هنا فين تتحس المراة بالانوثه، شي المراة مني تبغي صافي تحبس معاها المرقه، هي ماشي تعايرها ولا تضربها، ولا هي تقول لها باننا في بيت وانتي في بيت، يعني صافي ما بقيتش انا، انت خدامه عندي بحال هكا، بحال عطيتيها لها هكا قاصحة. يعني دابا شحال من وحده تكون هي تتنعس بلاصة وهي الراجل بلاصة ومصالحين، عاود عطية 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 هكا يسمع. لا راه درتي هكاك هزك الماء وضربك الضوء، صافي ما بقيتي لا مراة لا والو، واخا تكون عندك 40 عام تولي تحسي عندك 70 عام. والراجل تا هو هكاك يعود يخرج ويبقى يتشهى على اللي بانت ليه، يقول هادي عم الزيناته وانا جالس مع بروسي. اللهم جري راجلك حداك يشم لك ريحه طوابقك باش يولفك، عادي ملي تقلبي بحال هكذايا صافي. المهم خليتكم، قولوا لي بعدا شنو رايكم في هذا السيد، والله العظيم بقى فيا. هو دابا قضية ديال يحيد السحر، حنا معاه. المهم شفنا ليه سميتو اللي غادي يحيد ليه، غير كيفاش غيفك الحريره، باغي يطلق المراة وباغي يفك مع النسيبه، والنسيبه لاصق فيها البو، والبو ما باغيش يطلق، وما عرفش حتى انا قلت ليه جيب ولكن ما باغيش البوا ما باغي. اصبر اخويا ما عنديش كي غندير لك والله. هذا هو جدي عليك، انا كنفكر معاك والله، كنفكر بصوت عالي انا في القصة وكنفكر معاك والو ما لقيت لكش الحل. بغيتي تطلق عاد تسمح في بوك، خلي بوك ياكل الشحط معاهم بجوج صافي. انت قلتي مرضي الوالدين، وبوه قال ليه ها السخط ها الرضا، يعني كون غير كان غيسمح في بواه وينقذ راسو. ودابا المشكل تا بواه ما غيبقاش يدوي معاه، حيت بواه قال ليه لا وانت مسخوط وانت كذا وتيتي ترى حرير هادي. المهم دوزو بخير، حنا نفكو على الحرير ديال العيالات، الرجال لا الدريات. مرة يوم ليك ويوم عليك، يوم على العقالات ومرة نهار على الرجال. وفكوا معايا هاد القصه. يلا دوزو بخير. الله الا بقى فيا مسكين. دابا غنبقى نفكر. انا معاك اخويا، انا معاك. المهم الا لقيت لك الحل غنبقى على بابك، نلقى معاك الحل. انا معاك، اسير.